السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم راح ندير لكم في هذا la vidéo مخصص يعني ب les salons اللي راهم promotion خوتي و les couleurs على حساب اذواقكم. خوتنا اليوم جبنا لكم سلعة جديدة خوتنا، عشاق الصالون يعني الانيق خوتنا راهو دخل بقوة وكاع les couleurs خوتي. يحتوي صالون انيق هذا خوتنا على 7 places كما راكم تلاحظوا. القاعدة تاعو خوتنا D 30، يعني ما شاء الله قاعدة مريحة خوتي. القاعدة تاعو D 30 ressorée خوتنا، خاي تاعو راكم تشوفوا كيفاش دايرين خوتنا، تحفة ما شاء الله. face هكذا و face هكذا خوتنا، يعني كيما تحبوا تمونطيوها تمونطيوها خوتنا. la coupe تاع une place تاعو خوتنا شكش دايرة، les accoudoirs تاعها خوتنا متحوفين ما شاء الله خوتنا. هنا démontable خوتي، les pieds تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو bois rouge خوتي، finition ما نحكي لكمش خوتنا كيما راكم تشوفوا كيما راكم تلاحظوا بعينيكم. عند أثاث ثقة خوتنا راكم رايحين تلقاو صحة و finition. نروحوا ل banquette تاع deux places تاعو خوتنا، خدمنا لكم هنايا uni خوتي كيما راكم تشوفوا، mais في ال deux places تاعو خوتنا خدمنا لكم capitonné اللي خرج تحفة ما شاء الله. تفضلوا معنا خوتي. tissu تاعو toujours Galaxy خوتنا، الشكل تاعو هنا جاي arrondi خوتي كيما راكم تشوفوا. القاعدة تاعو toujours خوتنا D 30. ملاحظة خوتنا sculptage تاعو في les accoudoirs جاي مع le bas تاع les salons خوتي، تحفة و très très bien fini. بالنسبة لل banquette 3 places تاعو خوتي، الشكل تاعو متناسق مع ال banquette تاع deux places كيما راكم تشوفوا. la carcasse تاعو ما شاء الله خاوتنا، والسعر تاع le salon انيق هذا خاوتي راه في ال promotion بعد ما كان 21800 راهو ب 16 مليون 800 خاوتنا، ب 16 مليون 800 بالنقل 40 ولاية خاوتنا، و les couleurs على حساب اذواقكم خاوتي. نروحوا salon coquillage المعروف عند محل اثاث ثقة. salon coquillage هذا خاوتنا يحتوي على 7 places كيما راكم تشوفوا فيه، ضربوا فيه لمحه خاوتنا. نبداو نوصفو لكم salon coquillage خاوتي. salon coquillage هذا خاوتنا القاعدة تاعو D 30، la carcasse تاعو en bois rouge، les pieds تاعو في ال hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا مرفود على القاعة، تقدروا تسيقوا تحته كدا. الخياطة تاعو خاوتنا كيما راكم تلاحظوا très très bien fini خاوتي. القاعدة تاعو toujours D 30، la densité كثافة خاوتنا. الخده تاعو كيما راكم تشوفوا، finition تاعو ما نحكيلكمش خاوتنا. نروحوا ل deux places تاعو. deux places تاعو خاوتنا اللي راهو يبان لكم في الكاميرا خاوتي مرفود على القاعة، design تاعو بزاف شباب. القاعدة تاعو خاوتي D 30، يعني très très bien fini وتقعد à l'aise. نروحو خاوتي la banquette 3 places ديالو، تفضلوا معانا. 3 places تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله خاوتي. toujours les pieds في ال hêtre، finition تاعو خاوتنا ما نحكيلكمش. زيدو تفضلوا معنا خاوتي، fixe ماشي démontable. والسعر تاعو خاوتنا بعد ما كان 12 مليون و800 راهو ب 10 ملايين و800 خاوتنا. و les couleurs على حساب اذواقكم راهم متوفرين الالوان خاوتنا عند محل اثاث الثقة. زيدو نروحو لل salon arc. salon arc هذا خاوتي يحتوي على 7 places كيما راكم تلاحظوا فيه، ضربوا فيه لمحه خاوتنا. ال fauteuil تاعو خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. capitonnage تاعو ما نحكي لكمش، زيدوا تفضلوا معنا. القاعدة تاعو D 30، accoudoirs تاعو en hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا. بالنسبة ل deux places تاعو تفضلوا معنا. ها les pieds toujours في ال hêtre، capitonné وال finition ما نحكي لكمش خاوتي عند اثاث الثقة. خايت تاعو بزاف شابين و les couleurs على حساب اذواقكم خاوتنا. نروحوا لل banquette تاع 3 places ديالو كيما راكم تلاحظوا فيها خاوتنا، très très bien fini وتحفه ما شاء الله. القاعدة toujours la densité تاعها 30 خاوتنا، capitonnage تاعها fixe و les couleurs على حساب اذواقكم خاوتنا. الصالون. ال arc هذا بعد ما كان خاوتنا 13 مليون 800 راهو ب 12 مليون و800 خاوتي. خاوتي بعد ما لاحظتوا معنا هذوك les salons خاوتنا، يعني كيما نقولوا الانيق وكوكياجا وال arc خاوتي و Chesterfield اللي راح البارح خاوتنا، جبنا لكم salon bombé تحفه. بدينا لكم في l'arrière خاوتي، parce que كاين بزاف اللي يقول لك في l'arrière ماشي fini خاوتنا. حنا finition هاي لك في derrière تاعو خاوتنا، derrière تاعو صدقوني ما شاء الله، تسمى بلا ما نحكي لكم خاوتنا في la face ديالو، الخياطة تاعو ما نحكي لكمش خاوتي، les pieds في ال hêtre مرفود على القاعة في ال simili cuir خاوتنا، تحفة ما شاء الله. salon bombé هذا اضربوا فيه المحا من فوق خاوتنا، يحتوي على 7 places كما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله. القاعدة تاعو خاوتي تفضلوا معايا، القاعدة تاعو خاوتي D 36، يعني تحفة ما شاء الله، très très bien fini خاوتنا، صدقوني غير تقعد à l'aise. درنا لكم ال motif هذا en hêtre خاوتي كما راكم تشوفوا، مرفود على القاعة في ال simili cuir خاوتنا. ال banquette تاع 3 places تاعو ما شاء الله خاوتنا كما راكم تشوفوا فيه، تحفة ما شاء الله، toujours D 36 خاوتي. وال motif تاعو باش يجي متناسق مع 3 places وال une place وال deux places خاوتنا. الصالون تاعو هذا خاوتنا كيما راكم تشوفوا، السعر تاعو بعد ما كان 14 مليون و800 خاوتي درنا له تخفيض 13 مليون و800 خاوتنا. ما عليكم غير بالاتصال، وان شاء الله ما نكونوش عطلناكم خوتي، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. سلام.